الطن. اما حسب ما نشوف انت مايلة للجزيريه برشا. Bien sûr، خاطر هما رجال. شنو الحاجة اللي خلتك تقول عليهم اللي هما رجال؟ على خاطر عاونوني، حتى انا كي عملت commentaire نستنجد بالقنصليه نتاعو، نستنجد في بالي كان عندهم رجال في المسؤولين يجيوني كاجنبيه، طفيوني، الا واحد تزيري تخلي طول قال لي: اختي، فاش نجم نعاونك؟ نضربوا معاك، الرجال معاك، اش تحكي لي اكثر من هكا؟ ومشي عمل مشكلة في القنصليه غادي، في القنصليه التونسية في الجزائر، وما خرج الا ما قابل السفير، قال لهم: اختنا في مشكلة وانتم راقدين. ما ننساهيش الموقف هذاك. ما فماش توانسة غادي وقفوا معاكم؟ لا، راجل كبير اكا هو، الباقي كل عفسوا في. معناها نفسي نفسي غادي. نفسي نفسي، ولهذا يقول لي خايف، حتى تجي تحكي معاه يقول لك خايف انا كي يقتلوني. يخافوا على عائلاتهم وعيشتهم. فما اللي يخاف. ما تنجمش تلوم راهو ساعات. فما اللي يخاف وفما اللي عنده كيما نقولوا عنده لقطة التلحيس. انا بنت حرار بصراحه، ما نلحس لحد. انا كي قالوا لي كلمه، قالوا لي: احمد ربي خدمناك، قلت لهم: على شنو خدمتوني؟ تي تحمدوا ربي انتم انا خدمت معاكم وتوضعت. ليه جيتكم من سيسي قولهم. صحيت، واحمد ربي اعطيناك فلوس، قلت لهم: شنو هي الفلوس؟ 60 مليون في الشهر على 600 دينار، تتمنيكوا على شكون انتم؟ فعلا وقسما بدين الله مسحت بهم، مسحت كرامتهم البقعه. ذلوك على جوز فرانك. حيت فهمتني؟ وغير يا بنتي كي نجي باش ناخذ سلفه، اقسم بدين الله يلزمني نساسي لهذا: يا ودي اعطيني سلفه، يا ودي كذا، يا ودي، واللي هذا يبتز فيا بشرفي، mais ça va pas، قلت لهم انتم. معناها ماخذين فكرة خايبة على التوانسه. جدا جدا. Alors على فكرة اللي عندهم هما ال double وال triple عنا احنا، هما يعلموا الجماعة الخايبين هذوك، هما عندهم اساتذه. عندهم ويحكيوا على التوانسه. للاسف فما قناة وقتها تكلمت على المخور، اللي انا بنت المدينه، بنت المدينة العربي، ما نعرفش البقعه، وانت ليبي وتعرفها. به غير هذاك، اذا احنا عنا بقعه، وربي يلطف بالناس الكل وربي يهدي الناس الكل، اذا عنا احنا بقعة مختصة بك البقعة بالحاجة الخايبة ذيك، فانتم في كل دار عندكم مخور، وانا نعرف هذا. عندهم ديار دعاره. مش عندهم، في دار وهو بيته، تي هي تجيب صاحبها في المربوعه نتاعو هو، وهو يبدا يلعب في البلاي ستيشن نتاعو. هكا يعيشوا. هكا يعيشوا اكثر من تتصور.